السلام عليكم، ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo نتوما بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بالوصفه نتاع حساء champignons ولا la soupe de champignons بواحد الطريقة تجيكم بزاف بنينه بزاف. وفي الفيديو السابق كنت شاركت معكم هاد الوصفة تاع البيتزا carrée على طريقه المحلات. donc ما نطولش عليكم، نروح نشوفوا المقادير تاع la soupe تاعنا. هنا في الطنجره حطيت شوية تاع الزيت، ضفت عليهم زوج حبات تاع بصل مقطعين ونخليهم يدبالوا، نغطي عليهم ونخليهم شوية يدبالوا. بعد ما تبدا تدبل معانا هذيك البصله نضيف عليها champignons frais. انا هنا استعملت champignons frais، قطعته بهذا الشكل وضفته البصله تاعنا. لما كاش عندكم champignons frais تقدروا تستعملوا هذاك تاع الباطا عادي برك. هذا يمد لكم بنه وحدها، بنه خرافية، يجيكم بزاف بنين بال champignons frais. وبالنسبة للتوابل، هنا من بعد ما دبال معنا الشامبينيون ضفت الملح، فلفل كحل وشوية تاع سكنجبير. هادو هما التوابل اللي استعملتهم، ونخلوهم شوية يزيدوا يتقلاو. voilà، بعد ما بداو يتقلاو نضيف عليهم الكمية تاع البطاطا اللي كنت قطعتها بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. هنا استعملت انايا 3 حبات تاع البطاطا. الكمية تبقى على حسب افراد العائلة، donc كل واحد كان لي يزيد كان لي ينقص على حسب افراد العائلة تاعكم. donc خلطتهم شوية، خلوهم يتقلاو ونغطوا عليهم. بعد ما تقلات معانا شوية هذيك البطاطا، voilà بهذه الطريقة. هنايا راح نبدا نمرق بالماء سخون، نمرقو بالماء سخون. voilà دروك نبداو نمرقو بالماء سخون ونغطيوها ونخليوها طيب على غرضها، نخليوها طيب على غرضها. voilà ضفت لها الماء ونخليوها طيب. من بعد ما طيب صفيت هذيك الخضرة كامل، طحنتها في ال blender، طحنتها. نعاود نردو هذاك الخليط تاعنا اللي طحناه، نعاود نردوه la soupe تاعنا كيما راكم تشوفوا معايا في la vidéo، ونخلطوها نخلوها واحد 5 دقائق هكا وهي على نار هادية. voilà من بعد نضيفوا لها الحليب. انا ضفت لها نص كاس تاع الحليب، دوك تشوفوا معايا نصف كاس تاع الحليب ونخلطو. ونضفت لها تاني مغرفه كبيرة تاع الجبن، نضيفوا لها مغرفه كبيرة تاع الجبن. voilà ونخلطو. وهنايا كانت عندي شوية تاع la crème fraîche، تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. انا هنايا كانت عندي، الا كانت عندكم في الدار من الافضل ديروها. ضفت لها شوية تاع la crème fraîche وخلطت، وهذه هي la soupe تاعنا هنايا كانت واجدة. هنايا كنت حكمت شوية تاع les champignons، قليتهم مع شوية تاع الزبدة، شوية تاع الثوم وشوية تاع فلفل اسود، وضفتهم كي طفينا على la soupe تاعنا، ضفت عليهم هذيك ال champignons. وهذه هي la soupe تاعنا كيفاش تجي فيها واحد البنه ما نعيا ما نحكي لكم، ما تقدوش تيماجينو. سيوها وانا متاكدة راح تنال اعجابكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم وما تنسونيش بالدعم تاعكم، ديروا لي abonner و j'aime. bye، لفيديو لاحق ان شاء الله، bye bye.